مساك الله بالخير واهلا وسهلا فيك معنا في برنامج السعوديه من بيتكم عبر حساب اكسبو 2020 كيسي اكسبو 2020. فيصل، ابغاك اول شيء يعني ما نقدر نتجاهل الحاله اللي احنا فيها الان العالميه، البانديميك العالمي اللي هو فيروس كورونا اللي اجتاحنا وقعدنا في بيوتنا. ايش قاعد تسوي في هذه الازمه وايش قاعد تسوي في هذه الحاله؟ والله يعني انا من شهرين هذه اول مره ثاني مره البس ثوب، وحتى حاط قلم يعني عشان بس الناس تلاحظ يعني قديش انا ايه متكشف شوف لهذه المقام. لازم والله لازم. ممتاز. فعشان ايه. يعني تعرف الاوضاع منزليه طبعا، الحظر التجول. انا من الاشخاص اللي ما خرجت الا قليل جدا في الاوضاع هذه. قاعد صراحه مع زوجتي ومع بنتي، فاستغلت هذا الوقت اني اروق معاهم، وما ما ضيعت وقتي في امور اخرى قد ما اقدر. انترتينمنت، تلفزيون ونتفلكس لعب دور طبعا كبير. بس التواجد مع الاهل اليوم من حظ كل زوج وزوجه وكل اب وام عندهم عيالهم معاهم في البيت. ما شاء الله، أنا سمعت أنك رزقت بمولودة قريب، ها؟ نعم نعم، الحمد لله رزقنا ما بجود شاء الله كمان. ما قبل 5 شهور تقريبا. شاء الله. الله يعطيك ما شاء العافيه الله، يعني. نقدر نقول نسحب بداية اللقاء مع أبو جوجو خلاص؟ اي خلاص، عاد انا ما صدقت على الله. ما ادورها. شاء الله. طب يعني واحد دائما يقول عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، يعني يمكن اليوم فيصل لو أنك ما أنت محجور في البيت، جوجو مسكينة ما كانت حتشبع منك ولا حتاخذ القدر اللي هو. 100% ما في يعني ما في امل للاوضاع الطبيعيه. كان قضيت وقت قد مم. ما قضيت مع بنتي، حتى مع زوجتي. لو كانت الاوضاع طبيعيه زي ما انت عارف، انا يعني ام وركهوليك، اشتغل تقريبا 24 ساعه. فقد ما كنت ابغى اوفي ما كنت حاقدر، طبعا مستحيل. مم. مم. ففعلا هذه الامور يعني زي الحمد ما لله. قلت جات الحمد لله شويه على في كل حال. يعني بطابع يمكن ايجابي الحمد لله. يمكن هذه لحظات، يعني هذه لحظات يعني مره جيده، يعني تشوف جوجو قدامك تكبر و يعني اكيد تلمسها بنفسك، يعني هي اكيد. اكيد، طيب زي ما قلت ننظر فيصل، انا للجانب الايجابي اليوم دائما. قلت. نعم. فيصل، انا قلت اليوم يعني في الانستغرام للشباب او للشابات المتابعين ان انا اليوم عندي قصص ملهمه، عندي ضيف ملهم، عندي ضيف له دخل بالفود، بالفاشن، برياده الاعمال، بانفلونسرز، بكثير من هذه المجالات. اليوم ما عندنا الا هالساعه نتكلم فيها، فخلينا نلمس كل واحده ونوصل لكل واحده يعني اكبر قدر ممكن. يعني اتوقع الحجر وراني كثير من اشيائك في السوشيال ميديا في الطبخ، يعني ما شاء الله عليك، شكل عندك لمسات شفيه. في نوايا، بس خلينا بعدين مع الوقت تبان ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. طيب ابدالي يعني الحين اي واحد قاعد يتابعنا اكيد انه اوكي. قلت اليوم ضيفك يا ابراهيم رائد اعمال، وش سالفه رائد الاعمال اللي داخل فيصل، او من وين بدأها رائد الاعمال؟ يعني طبعا وصفك لي تقريبا نقدر نقول وصف اي شخص اخر. انا شخص يعني مجموعه انسان زي ما قال محمد عبده. عندي الحس احب ان البزنس، شاء احب الله. رياده الاعمال. احب اني يعني اجازف قد ما عندي من المال في تجاره معينه. ابيع واشتري، احب الشغله هذه. اتوقع ان هذه الشغله نبعت فيني من يوم ما اتولدت اساسا، لاني اتولدت في عائله تحب البزنس. فامي وابوي مم. رواد اعمال ايضا، عندهم شركه بدأوها من 30 سنه الى اليوم من 1990. فمن يوم ان ولدنا واحنا انا واخواني في المستودعات وفي المحلات ومع الموظفين ومع العملاء ومع الزباين. فاتوقع يعني في العقل اللاواعي كان موجود التاجر الصغير من زمان. فاتوقع رئيسي جدا في هذا الموضوع. اقدر اعرف بزنس الاهل؟ بزنس الاهل اسمه بزنس بيبر مول، الاهل او اقدر اعرفه؟ او شركه اوراق القمر لتغليف الهدايا. معروف. يعني معروف. اي احد معروف. يعني فوق سن ال 15 المفروض انه يعرف المكان. مم. طب هل هذه الاشياء اللي ربيت عليها وتشوف تجاره ماشيه وتشوف، هل قادتك ان تقول اوكي انا لما ادرس جامعه انا بدرس شيء يرجع لي هذا البزنس؟ 100% هذا كان الهدف من يوم ان ولدنا اساسا. انا واخواني الاثنين قلنا خلاص نتخرج من الجامعه ونشتغل في هذا البزنس حق اهلي يعني. فكان هذه النيه. فبالتالي من كبرنا واحنا من 10 سنوات الى قريب من الان، واحنا انا واخواني نشتغل في الشركه بشكل متقطع يعني. ان كان في الصيف اشتغلنا في المستودعات، ولا اشتغلنا في مم. المحلات وبعنا للزباين.
الى كبرنا وصلنا في الاداره، دخلنا في التسويق، في البزنس ديفلوبمنت. فدائما كان هذا احد الاهداف الموجوده. ولكن لا زالوا امي وابوي يديروا البزنس الى اليوم، يعطيهم العافيه. فانشغلنا انا واخواني بامور اخرى. كلنا في النهايه يعني اذا انت ولدت في عائله بزنس ما تقدر تطلع من هذا البزنس لين ما تموت، للابد انت جزء من هذا البزنس. افهم من كلامك انك درست بزنس. نعم، انا درست تسويق في البكالوريوس في بريطانيا، وايضا تسويق في الماركت في امريكا كماجستير. ما شاء الله. في بريطانيا كان في اي جامعه ما شاء الله؟ جامعه هل شمال شرق بريطانيا، وفي امريكا في جامعه بوسطن في اميرسون كوليدج. ما شاء الله. يعني اتوقع انه هذه هي القصه اللي ابتدات صحوبيتك مع عبد الله الجمعه. نعم بصدفه جميله تعرفت على عبد الله الجمعه في بوسطن او في شيكاغو، في احد الفعاليات اللي من المحاقيه الثقافيه السعوديه، وبعدين التقينا في بوسطن. نعم. بما انه بالصدفه كنا احنا يعني ساكنين في نفس المدينه، في مدينه واحده. نعم. ويعني كان كلاسميت ولا كان لقاء عادي؟ لا والله يا ريت كان كلاسميت، لو اني دارس في هارفرد كان يعني لقاء مختلف حيكون بيننا. ولكن هو كان في هارفرد ما شاء الله، وانا كنت في اميرسون كوليدج، هو يدرس محاماه وانا ماركتينج. ما شاء الله، نتشرف فيكم اكيد. طيب انا ابغى اسمع سالفه انا سمعتها يعني من الاعداد، عندي فريق الاعداد، ما ادري هل هي صحيحه ولا لا. انت يعني في البدايه كنت التقيت مع عبد الله، صحة العافية، التقيت مع عبد الله في مؤتمر من المؤتمرات، بعدها تحولت من فيصل اللي كان حاضر لعبد الله الجمعة في المؤتمر إلى فيصل اللي يدير أعمال عبد الله الجمعة. صحيح، بدايتي يمكن في السوشيال ميديا أساسا كانت إدارة أعمال عبد الله الجمعة، وكنا احنا الاثنين في بوسطن في أمريكا طلاب جامعة. فتكلمنا انا وهو بشكل بسيط وعفوي جدا عن هذا المجال الجديد اللي احنا ما نعرفه اساسا، يعني ايش يعني تكون مشهور في السوشيال ميديا. وفي تلك الفتره كنت ادرس في الجامعه كورس اسمه انفلونسر ماركتينج او سيلبرتي ماركتينج. كنا نحكي ذيك الايام عن ليدي غاغا بالتحديد كمغنيه، كيف كان عندها فريق خلفها يدير اعمالها. فقلت له خلاص انت حتكون المشهور وانا اللي ادير اعمالك، وخلينا نجرب مع بعض. والى هذا اليوم يعني نشتغل مع بعض بشكل خفيف، وانتقلت العلاقه الى صداقه والى شراكه بعد ذلك. بس تعلمنا كثير في تلك الايام مع ان كنا صغار في السن، ويعني نخاطر في عالم جديد يعني. ومن هنا انتقل فيصل من انه يكون خلف الكواليس الى امام الكواليس. نعم مع الوقت طبعا، يعني بدايتي كانت مع عبد الله، بعد فتره صار عندي انا متابعين، بعدين دخلت في عالم اخر للحملات الاجتماعيه وكذا، ممكن ندخل فيها بعد شويه. بعدين دخلت في عالم التجاره، فتحت البزنس. فيعني تغيرت الاهتمامات خلينا نقول، وكبرت يعني الى درجه اني انا صرت لازم اكون فريقي انا الخاص، اني اقدر ان اكبر كشخص واكبر كشركه ايضا. اول ما جوك المتابعين وحسيت انه يعني في ناس قاعد تسمع وش انا اقول، وش اول شيء جاء في بالك؟ انا لازم اقدم لهم شيء يخدمهم ولا كيفهم يلحقوني زي ما انا؟ شعرت بمسؤوليه كبيره جدا من اول 5000 متابع جاني. انا اتذكر اول مره عبد الله الجمعه عمل لي منشن في انستغرام جاني 6000 متابع في ليله واحده. صحيت هذاك اليوم ما انسى، يعني ما انسى، انا غرفتي في بيت اهلي صحيت ب 6000 متابع وانفجعت. يعني شعرت فجأة بمسؤولية كبيرة جدا، كأني مدير أكبر شركة، أنا مسؤول عن هذول الأشخاص، كأني أنا هربيهم، مع أنه يعني ما هم حولي، يعني بيني وبينك يتابعوني أنا و200 واحد غيري. بس شعرت أني ما راح أقدر أقدم محتوى بايخ أو محتوى عادي، لازم يكون شيء كويس عشان يستفيدوا منه في أي مجال من المجالات. لسه ما كنت أعرف وقتها. طب take me through the journey. شلون يعني؟ وش فكرت فيه؟ وش أول شيء جاء في بالك لما قمت من النوم تلقيت 6000 متكين في الغرفة؟ والله 6000 تكوا معي في الغرفة طول العمر. شعرت مسؤولية معينة، قاعد أفكر بطريقة تكتيكية، لأني أساسا زي ما قلنا أنا البزنس مان بداخلي من زمان، ففكرت فيها كأنها تجارة. هذا الأكاونت تبعي الآن في 6000 متابع، إيش راح أخلق بزنس من هذا الشيء؟ إيش راح أقدر أسوي شيء يفيد المجتمع بطريقة معينة، وكمان يدخل لي دخل يخليني أعيش على هذا الشيء. ففكرت صراحة بشكل عميق، وعملت يعني برين ستورمينج سيشن حتى مع نفسي، مع بعض الناس القريبين مني ومنهم أهلي يعني.
فطلعت بفكرة أني أدخل في المجال الاجتماعي، لأنه مجال لم أجد فيه الكثير من الأشخاص في السوشيال ميديا في هذا المجال. ففي البزنس يقول لك يا أنك تلاقي ثغرة في السوق وتحاول تعبيها، أو أنك تدخل السوق لسوق مزحوم ولكن يكون عندك شيء مختلف. فأنا دخلت على سوق ما هو مزحوم، قلت بدخل على سوق يعني ما في ناس كثير في السوشيال ميديا، فبدأت بعض الحملات الاجتماعية. يا كلمة دائما تقال، يعني أنت الواحد يحب يسبح في البلو أوشن اللي أي صافي صح ما في شيء. ليش حنا نروح نسبح في مالديف؟ لأنه صافي، صح نشوف كل صح شيء. ما نبي صحيح نسبح في بحر مليان قروش، مليان مخاطر، مليان. أي صح صحيح صحيح جدا. 100%. طيب، إيش كان أول كامبين واجهك؟ أول حملة إعلانية؟ أول حملة وأكبر حملة سويتها بصراحة وأنجح حملة اسمها مغتربون فأحسن معاملتهم. من اسمها مم. واضح جدا، تحكي عن الأعمال الأجنبية في البلد وكيف لازم إحنا أهل البلد نعاملهم معاملة حسنة. مم. وهذا شيء طبيعي جدا إن كان من جانب ديني ولا من جانب اجتماعي وجانب بشري أيضا. كثير مننا عندنا عمالة في الشركات نشتغل فيها أو يشتغلوا عندنا في شركاتنا، بالتالي من مراقبتي لأهلي وطريقة تعاملهم مع كل اللي عندنا في الشركة يشتغلوا، طبيعي جدا كانت فيني هذا الحس كان عندي اوريدي يعني. فبدأت الحملة هذه إني أحكي قصص بعض العمال الأجنبية في البلد، وتفاعل معي عدد كبير جدا من الأشخاص. ومن ذيك الأيام 2014 جمعت 50,000 متابع، وهذه الأرقام كانت ذيك الأيام كانت تقول نص مليون متابع اليوم. فكانت حملة صح ممتازة صراحة صح. الحمد لله يعني. ذكرتني بما في خوف من كفيل. يعني كان ممكن تشارك معنا في الحملة بطريقة غير كان مباشرة. والله يعني اعتبر الاغنيه هذه مشاركه، يعني كانت عن طريق اخر يعني. طيب، ابغى اروح لزاويه اخرى اللي هي آه، الكامبين هذا يعتبر انساني، ما يعتبر يعني لا تجاري ولا لا. ومتى دخل الكامبين التجاري فيك؟ دخل فيني يا طويل العمر لما وقتها كنت ساكن في البحرين. لو أول ما فتحت الحملة هذه وكان عندي شوية متابعين، أصبح لدي أنا 10,000 متابع. فشعرت إني بال10,000 أنا أصبحت مشهور خلاص. حسيت إني أنا مم. وصلت الليفل حق براد بيت ودنزل واشنطن يعني. فقلت لأهلي يا خلاص ساتر، ترى اوف. أنا راح أروح رايح على هوليوود، وراح أدخل في مجال جديد. هوليوود كانت جدة ذيك الأيام طبعا. فنقلت على جدة، مم. ومن 2014 إلى الآن أنا هنا في جدة صراحة. ما شاء فجيت الله. على جدة، بس فكرت إن الحملات الاجتماعية ما راح أقدر أعيش عليها، لأنه يعني صعب تكون مصدر رزق أساسي وأعيش عليه على الليفل اللي أنا أبغى أعيش عليه فيه. ففتحت أيضا شركة تتخصص في الماركتينج وإدارة المحتوى وصناعة المحتوى، تساعدني على إدارة وصناعة المحتوى للحملات، وأيضا تساعد في إدارة وصناعة محتوى لبعض المطاعم أو المحلات. حلو، انا جاي لك على الشركه هذا بالاعداد وجهزي لي اشياء طيبه. كان الله عندي يعطيك العافية. سؤالي، يعني قبل لا يصير في شركة، وقبل لا هذا أذكر يعني حملة جيبوتي. وأنا أعرف شخصيا أن فيصل قبل جيبوتي غير فيصل بعد جيبوتي. أعطيني بكل سالفة تأكيد. جيبوتي كلها لو سمحت، بكل وأعطيني وش تأكيد. اللي تغير فيك لما رحت هناك. شوف، كلها هذه يبغى لها مو لايف، يبغى لها يمكن مؤتمر صحفي. بس جيبوتي كرحلة يعني بصراحة جاتني بصدفة جميلة جدا. من الأساس كانت الجمعية اللي منسقة الرحلة عزموا الوالدة أمي على هذه الرحلة، فتنازلت عن مكانها لي أنا، وهذا كان من صالحي صراحة مم. طبعا، لأنه أكيد أمي أكبر مني سنا فأفهم مني وشايف العالم، أنا لسه ما كنت وقتها شايف العالم. مم. فلما رحت على جيبوتي كنت رايح بصراحة بتفكير شوية سطحي، إني أنا مشهور رايح أصور للجمعية وراح أفيد الناس وراح أجيب لهم متبرعين وكذا. وكنت مهتم يعني بأمور مختلفة عن اهتماماتي بعد جيبوتي. مم. لو تتخيل معي جيبوتي دولة فيها 70% من الشعب تحت خط الفقر، يعني زيرو، ما عندهم شيء. فلما يا تشوف ساتر. الافلام في الدوكيومنتريز او افلام وثائقيه في التلفزيون، ناس عايشين في الصحراء، هذول هم فعلا عايشين في بيوت من الخيش، بيوت من الشنكو، بس يعني ما تتخيل كيف عايشين. حلو. مع ذلك الغريب انهم يتكلموا عربي فصحى، فهذه معلومه كانت بالنسبه لي غريبه وجديده. فكانوا الاطفال يتكلموا معنا عربي، فيقولون لنا مثلا من اين اتيت؟ ماذا تفعل؟ ما هذا الشيء الذي في يدك؟ انا معي كاميرا مثلا. فتستغرب من
في مخي متلخبط يعني. ومع ذلك كانوا سعيدين جدا، مبسوطين الجماعة. أي شيء تعطيهم إياه مبسوطين فيه، يلعبوا بكورة مفقوعة، يأكلوا أي شيء يعني. لدرجة يعني أحد القصص السريعة جدا، كان معاي كيسين حلويات، كل كيس فيه يمكن 500 حلاوة صغيرة، حلو يعني كأنه حلاوة بقر مثلا. فيوم جيت وزعت على الأطفال، وزعت يمكن في 200 طفل. خلصت الأطفال كلهم، فرجعت لفيت اللفة مرة ثانية. أول طفل جيت أعطيه قال لي ترى فمي حلاوة، ليش تعطيني؟ خلاص يعني، خلاص. أنا بالنسبة لي موقف زي كذا يعني تعرف فجر مخي. كيف هذا الطفل اللي لا يملك شيء في العالم يقول لي ترى أنت أعطيتني حلاوة، خلاص ما أحتاج زيادة. في المقابل بدون يعني ما أدخل في تفاصيل، أنا لو اليوم أبوي يعطيني سيارة وأنا أملك سيارة، حقول له أعطيني سيارة، ما حقول له لا. فاهم قصدي؟ فالقناعة فعلا كنز لا يفنى. عندهم يعني شيء عجيب جدا يعني. فبكل تأكيد حتى لو أسوأ إنسان في العالم راح على دولة زي هذه أو شاف الشيء اللي شفته، حيرجع إنسان مختلف بكل تأكيد. صحيح صحيح. والله شيء يعني انترستنج انه يعني الواحد لما يشوف يعني مشاكل غيره او هموم غيره بتصير مشاكله يعني تافهه، يعني ما يعني راح تشعر بقيمه الاشياء. وخصوصا انا سمعت سالفه انك مجرد وصولك لجيبوتي شفت شيء لايف فريش بدون اي وسيله طبيه وبدون اي. وش شفت يا فيصل؟ هو كان مش أول يوم صراحة، كان يمكن الظاهر قعدنا أسبوع، أنا نسيت الأيام صراحة، ولكن في أحد الأيام يعني تقريبا شهدنا ولادة طفل لسيدة بدون لا إبرة ظهر ولا بنج ولا إسعافات أولية ولا شيء. المخيف جدا في الموضوع أنه كنت أنا الرجل الوحيد في المكان، وكان معنا سيدتين من البحرين. قالوا لي طبعا أنا في تلك اللحظات مخي وقف، أنا ما أعرف إيش أسوي يعني، واحدة ولدت قدامي. قالوا لي طبعا السيدتين قد جو جيبوتي قبل كذا، فصار عندهم تجارب وخبرة يعني. قالوا لي أذن في إذن الطفل وأقيم في الأذن الأخرى بكل شفافية. مع الربشة أنا نسيت الأذان إيش هو، أنا نسيت الإسلام إيش هو، نسيت كل شيء. صرت قريب من الطفل يعني بكل شفافية. الطفل لا زال الحبل السري يعني مرتبط بالأم. فتخيل أنت المنظر، الوضع قديش صعب. أنا صرت مقرب فمي من إذن الطفل، والله العظيم ما قاعد أقول شيء، ما أعرف إيش قاعد أقول. وبعدين حتى الأم يعني مع أنها في وضع غير طبيعي أعطتني الطفل عشان أتصور معاه. تخيل يعني، هي قاعد تفكر مع كل هذا الألم، لو هذا الولد تصور مع الطفل ممكن تجينا تبرعات. يعني تخيل قديش مسكينة وضعها صعب، مع ذلك قاعد تفكر في السرفايفل أو حياة طفلها أو حياة قبيلتها أو حياة قريتها، كيف ممكن تتأثر إذا قصة مثل هذه طلعت للعالم. وفعلا قصة زي هذه طلعت يعني صدى جميل جدا. وقصة مشابهة جدا قبل عدة سنوات من رحلتي أنا حصلت، وفي شخص متبرع تبرع إذا ماني غلطان كومباوند كامل باسم الطفلة اللي ولدت في ذلك اليوم. فسبحان الله يعني في ناس يعني تأثروا بقصص مثل هذه وعملوا أكشن على طول يعني. والله صراحة يعني شيء يحبس الأنفاس على ما قالوا وأنا قاعد والله أسمع، بس مو بشفته قدام عيني. إيه. طب خلينا نطلع من الجو هذا حق جيبوتي، ندخل في قصة يعني صارت لك مع جي كيو. أوكي. أوكي. أنت عندك فريق أعداد جيد شكله يعني. اي والله الله فصفصة يعطيهم حياتي. العافية، يعني هذا هو كتاب كامل فصفصوني معي. فصفصة. إيه. والله طول عمر جي كيو صراحة من الشركات أو المجلات العالمية العملاقة في مجال الفتنس والفاشن واللايف ستايل للرجل بالتحديد. تم التواصل معي قبل تقريبا سنة إذا مش غلطان. قالوا لي نبغاك تكون أنت ومجموعة من الشباب في دعاية أو في حملة تسويقية مع شركة بوس وشركة جي كيو، التعاون كان بينهم. فقلت أهلا وسهلا، إيش أحلى من كذا يعني. أحد حلم يعني، يعتبر انه شركه بهذا الحجم يتواصلوا معايا واكون جزء من مجلتهم. فاكتشفت بعد فتره اني انا ثاني سعودي اكون جزء من مجله جي كيو ميدل ايست، عشان نكون صريحين مع بعض يعني. وانا بالنسبه لي كان شيء كافي يعني اني اكون جزء من هذه المنظمه. طب يعني الحين احنا دخلنا في باث لرواد الأعمال وباث للمؤثر أو الانفلونسر.
دخل باث جي كيو، كيف الانفلونسر يقدر يسوي الشيئين مع بعض من غير ما يتغير الايمج حقه او البراند حقه؟ والله يا طويل العمر اتوقع كل شخص فينا في عده شخصيات او متداخله في بعض. فانا عندي الاهتمام برياده الاعمال لانها تدخل لي دخل ثابت الى حد ما، وتضمن لي مستقبل جيد مع اهلي. الانفلونسنج او شغله المؤثر في السوشيال ميديا حلوه لانها ممتعه صراحه اذا اخذتها كهوايه. وفعلا كانت هوايه جميله جدا. الجانب الثالث اللي هو الجانب الاجتماعي هو الجانب شخصي. انا ابغى الجميع يعرف الكلمه اني يكون لي بصمه في المجتمع، يكون لي بصمه بعد ما اموت وهكذا. فعلا كل شخص فينا يبغى يكون له بصمه، اللهم في شخص يتحرك وشخص ما الناس ما تتحرك، وناس يتحركوا بالعلن لانه اقدر اثر على الناس اخرين يتابعوني ويسووا زيي، بالتالي بدل ما يستفيد واحد يستفيد 10 وهكذا. أو في أشخاص يعني يشتغلوا بالسر، وهذا طبعا الشيء الأفضل، ويكون لهم تأثير قوي جدا وكبير جدا. بس كل واحد يستخدم القوة اللي عنده. أنا ما عندي المركز أو المنصب أو المال، عندي الشهرة، بالتالي هذا الشيء الوحيد اللي كنت أقدر أستخدمه لأوصل رسالة للناس. عموما الله يجزاكم خير جميع. يعني الواحد لو يساعد في أي شيء يعني أكيد هذا شيء عظيم. فيصل، درست الماستر في أمريكا، رجعت بعدها تغيرت شوي في حياتك، أصبحت من المؤثرين. مين كان يدير أعمالك في هذه الفترة؟ ما فكرت في يوم من الأيام أنه إلى متى أنا راح أقعد مع المؤثرين هذولي؟ ما هو هذا حيخلص في يوم من الأيام. وش سويت؟ أنا طول عمر مدير أعمال، فلا أحد يدير أعمالي، فأنا أفضل شخص ممكن أدير أعمال نفسي. يعني تسوي حركة ارسلوا على إيميل إدارة أعمالي وهم حيردوا عليكم؟ أي يعني بكل شفافية. كان عندي رقم جوال آخر باسم شذا، وهي مديرة أعمالي الوهمية، فكنت أنا أدير شذا بجوالي. بس إذا قالوا لي ممكن نكلمك، أقول لهم لا، أنا ما أتكلم إلا بالواتساب، لأنه كان في إحراج طبعا مع الدعايات. لما يكلموني ناس زي جي كيو ودي أقول لهم سعر معين، يبغوا يتفاوضوا في السعر، فشذا تقول لهم أشوف مع أستاذ فيصل وأرجع لكم، وفي حركات زي كذا. كنت عارف وعلى يقين أنه هذا المجال هو مجال عندك صعود ونزول بعد فترة من الزمن. فأنا بدل ما أنتظر النزول حقي بعد، أنا أشوفها في عدة سنوات، تقريبا 5 سنوات آفرج لكل مشهور، من بدري اشتغلت على شركتي، عشان في حين وصلت لمرحلة لازم أقرر بين الشهرة والتجارة أو الشهرة وظيفة، أقدر أقرر بسهولة. بالضبط في منتصف 2016 أو نهاية 16 بداية 17 قررت أني أنا يعني أترك الشهرة يعني مش الشهرة كمان تقول والله فلان الفلاني، ولكن على قدي، وكانت جيدة صراحة، تدخل فلوس حلوة. تركت 10% للشهرة، 20% للتجارة. وفي تلك اللحظات شفت في يعني تسارع سريع جدا في نمو شركتي، لأني أعطيتها 90% من وقتي ومن مخي. فهذه شغلة مهمة قبل الشركة جدا، ما حاولت تشتغل على شيء واحد تبغاه. إلا طبعا قبل لا تفتح شركتك اشتغلت يا طويل العمر. وين اشتغلت؟ إلا طبعا أنا اشتغلت في شركة اسمها JWT، من أكبر شركات دعاية إعلان في العالم، عندها فرع في الرياض وفي جدة. أي نعم. اشتغلت فيها، فكانت مدرسة بالنسبة لي صراحة. ولكن هذه الشركات اللي هي في الدعاية والإعلان كما نعرف كلنا تدار من أشخاص من جنسيات مختلفة، ففيها خليط عجيب جدا، من العرب إلى غير عرب، من خليجي غير خليجي، سعودي غير سعودي، وكل الجنسيات. فعندهم خبرات عالمية قوية جدا، ولكن ينقصهم شيء واحد فقط، وهو العنصر السعودي القوي. هنا تيجي فكرة أني أنا لما أفتح شركة سعودية بطابع سعودي، ويكون 100% أو على الأقل 80% منها سعوديين، عكس الشركات العالمية اللي هي 10% سعوديين و90% غير سعوديين. أذكر أنا يعني مريت في نفس المرحلة هذه، واشتغلت في شركة دعاية وإعلان منافسة لجي دبليو تي، كانت اليوبرنت. كان في حركة حلوة يسوونها اليوبرنت. كان عندهم اجتماع سنوي ما قبل التقديم على الشركات، ويجمعون ليوبرنت جلوبال، حلو، وورلد وايد. فشفت الكرياتيف الإيطالي، شفت الكرياتيف البرازيلي، شفت الكرياتيف الأمريكي، شفت الكرياتيف اللبناني، الإماراتي، كلها كانت في كامب واحد لمدة أسبوع. صراحة يعني استفدت مرة كثير. أني أنا أشوف
خبرات وناس كيف تفكر، العالم الآخر كيف يفكر، كيف يبيع سلعة بطريقة معينة. أنا متأكد تماما أنك استفدت من جي دبليو تي يعني شيء هائل، وأهنيك بصراحة أنك أخذت على عاتقك أنه أوكي الانترناشنال أصلا بزنس ما يلتفت إلى البراندز السعودية اللي في السوق. واللي أنا قريته عنك من فريق الإعداد أنك قلت لحظة، في محلات سعوديه ومطاعم سعوديه ما يقدر يدفع لجي دبليو تي اصلا على اساس يكمل وينتشر، واخذت اجراء بهذا الخصوص. حكيني اكثر عنه فيصل. طبعا الشركات العالميه الكبيره تطمح لان تعمل مع مؤسسات كبيره جدا، فتشتغل مع اس تي سي، مع موبايلي، مع الحكومه. ممكن ما تشتغل مع مطاعم محلات صغيره، مستحيل. مطعم البرجر ومطعم الباستا ولا محل العبايات حقت فلان ولا حتى بيبر مون، ولا حتى بيبر مون طبعا مستحيل، لانه يطلبوا مبالغ كبيره جدا، وهذا شيء من حقهم لان هم شركات على ليفل معين. فلما تيجي تشوف السوق اللي يقدم خدمات لشركات مثل بيبر مون او المطاعم والمحلات الصغيره او متوسطه، ما كان في شركات كفايه بصراحه. فنرجع برضو لفكره ولا اصلا في شركه تفهم ذي المطعم السعودي او تفهم ذا، يعني ما تقدر تعطيك سلوغن جميل، ما تقدر تعطيك لا كوبي رايت حلو. حبيبي، فاهمك يا الفرق بين الحجازي والنجدي فرق شاسع، فتخيل الفرق بين السعودي والامريكي فرق طبعا كبير جدا. فانا اليوم مع اني انا طبعا سعودي، لا زلت اليوم عندنا الحمد لله مكتب في جده والرياض، فلما اروح الرياض اشوف ان السوق مختلف، اللهجه مختلفه، كلام الناس مختلف، طريقه التفكير مختلفه. فاوكي انا يعني لابس ثوب قلاب عشان اوريكم اني انا حجازي نجدي. من اصحابي وتجربتي مع الناس عندي شوي طابع نجدي، فشوي اعرف اتفاهم هناك في الرياض. فهذا الشيء يعني جاء من صالحي. فاني اكون شركه سعوديه اقدم محتوى لشركات سعوديه، هذا شيء مهم جدا، واقدم محتوى بلهجه سعوديه ايضا حتى لو لهجه بيضاء. وش الصعوبات اللي واجهتك في تأسيس؟ طبعا احنا يا جماعه قاعدين نتكلم عن الايجنسي اللي فتحها الاستاذ فيصل، اللي هي مود ايجنسي. ابغى اعرف الصعوبات اللي، يعني انا قريت كثير عن الموضوع، لقيتك انا ما شاء الله توك ذكرت ان انت عندك في الرياض وفي جده، وانا اعرف انك بدات هذا الشيء براس مال 10,000 ريال فقط. نعم، بصراحه البدايات كانت صعبه. اتوقع اي شخص يعني عنده قرشين على قده يبغى يفتح بزنس يعرف قديش البدايه صعبه جدا جدا، لانه لازم تعمل اكثر من شغله. واحد، لازم تتقبل انك انت حتكون يعني تمسك 10 مناصب، حتكون انت يعني اللي تنظف المكتب، اللي ترتب المكتب، في شهد موجوده، شذا شذا وهميه المشكله، يا ريتها ساعدتني. فانت انا عارف هي موجوده، ايه في مليون شذا انت كان موظف معك. ايه كلهم وهميين. كنت انا يا طويل العمر اروح عند العميل اخذ الاغراض واوديها على بيت المصور اقول له صور، بعدين اخذها اوديها بيت الديزاينر اقول له سوي الديزاين، اوديها بيت الكونتنت كرييتر سوي الكونتنت. فكنت انا اسوي كل شيء بنفسي، واللي ما اعرف اسويه اروح بنفسي اقعد مع احد اتعلم معاه او اقول له سويه قدامي. فكرائد اعمال يعني من صباب القهوه الى السي او كل شيء انت تسوي كل شيء. فهذا شيء صعب جدا صراحه. يعني الشخص بصراحه المتزوج وعنده عيال الله يعين اهله عليه، لازم يصبروا معه، لانه راح يختفي فتره من الزمن الى ان يوصل مرحله نجاح او مرحله ستابيليتي جيده، انه وضعه مستقر. فهذا شيء ثاني الماده. اللي عنده فلوس يقدر يفتح بزنس خلال شهرين، طب قفل فتح المكتب وظبط الامور كلها، بس هل ينجح ولا ما ينجح ما ادري. اللي ما عنده الفلوس الزايده او ما عنده راس مال جاهز لازم يبدا من الصفر، يبدا حبه حبه يكبر. فانا قعدت يا طويل العمر يمكن سنتين بدون مكتب، اشتغل من بيتي، اشتغل من سيارتي، اشتغل من الكوفي شوب، اشتغل من مكتب ولد عمتي الله يذكره بالخير نزار الزواوي. كنت اكلمه اقول له عندي عميل جايني ممكن اخذ مكتبك، واشيل الصور حقته انزلها، اشيل شهادات الجامعه حقته انزلها، واذا جاء العميل اقول له هذا مكتب شراكه بيني وبين ولد عمتي عشان يحترمني العميل. فاهم قصدي؟ فسويت. وش نوع الدراسه اللي سويتها على السوق قبل لا تبدا؟ السوق يا طويل العمر اول شيء تشوف هل السوق هذا اللي داخل فيه انا سوق مزحوم ولا لا. السوق اذا مزحوم لازم اكون مختلف بالخدمه، اكون مختلف بالسعر. اذا السوق ما هو مزحوم بالتالي لازم اقدم شيء ما هو موجود في السوق اليوم. فانا شفت ان السوق هذا يعني شفت منافسيني في السوق مين هم، شفت اسعارهم ايش هي، شفت العملاء اللي انا ابغى اشتغل معاهم هل عندهم شركات تقدم لهم الخدمه اللي بقدمها او لا.
فتواصلت مع مجموعة شركات ما يعرفوني ولا أعرفهم، قلت يا جماعة أنا اسمي كذا، بفتح شركة كذا، بقدم خدمة كذا بسعر كذا، موافق؟ قال لي أهلا وسهلا. يعني وقتها كان يحسبني مجنون، قال لي أهلا وسهلا. وأتذكر 5 شركات بالتحديد أو مطاعم قالوا لي تم، ما يعرفوني شخصيا، قالوا تم إذا فتحت الشركة بسم الله. طبعا هذا بعد ما تواصلت معهم وردوا علي وقابلتهم. فيوم اني فتحت إيه. ال5 سحبوا علي 2 صراحه، و3 اشتغلوا معايا فعلا، ومن ال3 2 منهم لا زالوا معي اليوم. هذا كلام من ما شاء 2014. الله. من الصعب جدا انك تحافظ على عميل لمدة سنة واحدة، فما بالك يعني ما شاء الله. آه، جدا صعب، شيء عظيم، شيء عظيم، أهنيك جدا عليه صعب. صراحة. أبغى أرجع مرة ثانية الله لرأس يعطيك مال العافيه. الشركة، 10,000 ريال. وين أول شيء صرفتها 10,000 ريال؟ كونه واحد الآن قاعد يتابعنا عنده 10,000 ريال، وش أول شيء يصرفه في الشركة هذه؟ وشوف انا تجربتي غير تجربه اي شخص اخر اكيد، فانا بالنسبه لي اؤمن ايمان كامل في البراندنج. البراندنج هو شعار وهويه وشخصيه الشركه. فانا استثمرت ال10 حقتي في الشعار فقط. بس رحت الله. لاحد منافسيني في السوق قلت بفتح شركه زيك، ابغاك تسوي لي شعار جميل زي شعارك. قال لي طيب، تكلفتك يا طويل العمر 19,000 ريال. قلت ما عندي 19. قال لي والله هذا اللي عندي، وبصراحه كان اكثر من 19 ونزل لي اياه ل 19. قلت طب انا عندي فكره، بعطيك 10,000 ريال كاش، و9,000 ريال اعتبرها رصيد وبشتغل عندك ببلاش. قال لي طيب. فسوالي اللوجو حقي او الشعار وشغلني عنده فتره من الزمن بدون راتب، الين ما غطيت الديون اللي علي وخرجت، وانا بديت امشي في طريقي وقتها. مم. مهم طبعا البراندنج، مهم الهوية. كرتك لما جدا. تقدمها للشخص شكرا من شكرا، الكواليتي نعم. حقه يبين هذا عنده سالفة ذا، ولا سوى الكرت عند الباب ومشى يعني. اتفق 100%. وكثير نواجه بعض الصعوبات مع العملاء اليوم في اقناعهم انه يحتاجوا هويه قويه، فيبغوا يدفعوا مثلا 500 ريال على هويه. اقول لهم يا جماعه ما ينفع، الهويه هذا ثوبك. اذا انت لابس ثوب حلو شكلك مرتب يفرق عن لابس ثوب مخرق ولا ثوب شكله مو مم. كويس. فهو اللوك تبعك، الميك اب، المكياج، الشعر، الجل، الشماغ، هذا كله براندنج تبعك. صح، صح. طب يعني ال5 عملاء هذه كيف طقيت بابهم؟ يعني هل هم مشاهير في السوق انهم لا لا نون لا. يعني؟ ها. العملاء كانوا يعني محلات انا اعرفها، ويعني انا زبون عندهم مثلا. بعضهم تواصلت معهم عن طريق الفيسبوك، ذيك الايام كان انستغرام لسه ما كان يعني ما كان ناجح زي مفاعل. اليوم، فكان مم. فيسبوك هو المفاعل اكثر. بعضهم دقيت بابهم، وبعضهم جاني ريكومنديشن من اصدقاء لي قالوا لي ترى كلم فلان انا اتوقع يحتاج الخدمه الفلانيه، بس روح ادخل عليه وبيع نفسك، بيع الفكره. حلو، حلو. نتوقع انه عند الخدمه الفلانيه هذه مره هذا شيء حلو، سعيد كويس. رحت درستهم في الانترنت، ودرستهم على شوف ناقصهم، والله طبعا لوجوهم رايح فيها، طبعا والله طبعا. الوانهم ما هي بواضحه، هل الفونت حقهم الخط حقهم فيه مشكله. ورحت شفت يا اذكر طويل العمر. سالفه فيصل، وانا اقطع كلامك بس اذكر سالفه. كنا في برامج اليوتيوب، لاحظنا ان فيه منتج يتكرر، مو باعلان ولا شيء. قمنا رحنا زودنا التكرار هذا الشيء للمنتج هذا، وبعد فترة دخلنا في جوجل، كتبنا كلمة اسم البرنامج، وكتبنا اسم البراند، وكتبنا اسم الكلمة اللي تتردد. طلع الشارت في جوجل متساوي للمسيرة والذبذبة. وريناهم اياه وقلنا، هم قالوا فعلا احنا منتجنا هذا للمرة الأولى يفوز على المنتج الأول مننا إثرها منكم. وهنا بدأت علاقة سبحان جديدة. الله. هل في قصص طبعا مثل هذه صارت معك؟ بكل تأكيد يا طويل العمر. أنت داخل على صاحب الشأن حيعطيك 5 دقائق من وقته، هو مو فاضيلك، فأنت لازم تقنعه مم. خلال 5 دقائق. أول شيء شكلك يكون مناسب، مم. فالبراند تبعك يكون مناسب، داخل بلبس مناسب. أنا لو داخل على واحد حجازي ولا واحد نجدي ولا سيدة مم. ولا رجل ولا أجنبي ولا سعودي، أغير لبسي اعتمادا على هذا الشخص، أغير طريقة كلامي، أتكلم حجازي ولا نجدي، أتكلم بلهجة بيضاء، أتكلم إنجليزي. هذه كلها شغلات تؤثر. بس كمان المعلومات اللي يحبون تطلع من فمي لازم تكون يحبون مهمة. انجليزي. إيه اكيد طبعا. يحبون يعني يحبون يبان actually لك you مثقف know وزي when we كذا. was in the United States of إيه، America. اوه خلاص اكيد. بعت. اذا جاك شايب، آه. غير انه تسلم. تدخل له في تفاصيل البراند تبعه، تقول له انت الشعار تبعك كذا، انت الصور حقتك كذا، انت تصاميمك كذا، ليه ما تعمل كذا؟ فيقول لك انت حتسوي لي اياها، اقول له تم، يقول لي بسم الله انطلق.
بعد ما توقع على عقد لازم تثبت نفسك، فأنت ممكن في صعوبة أنك تحصل على عقد، ولكن الأصعب أنه يستمر معك العقد بعد 3 شهور. طبعا هي 3 خطوات. أول عمل معاه، أول عقد معاه، المحافظة على هذا العقد. خطوبة ملك زواج يا طويل العمر. بس هذه هي. طيب أبغى شيء صار لك مع اختيارك أنت للموظف اللي بيكون عندك. اختيار الموظف اللي يكون عندي. جاك موظف، وش أول شيء تنظر له؟ شهادته، لغته، مظهره، أم، ولا كلهم سوا؟ ما أدري. شوف، كل شيء يأثر طبعا في اختيارك للموظف السليم، ولكن يهمني جدا أن الموظف يكون حسب المجال اللي أنا أبغاه. أنا مثلا عندي كثير في التيم ناس دارسين جرافيك ديزاين، فبصراحة في جدة يهمني الشخص متخرج من جامعة معينة هي دار الحكمة. أشوف أنه اللي بيخرجوا من دار الحكمة بصراحة في مخرجاتهم الجرافيك جيدة. ديزاين عندهم ممتازة جدا الصراحة. أو إنها أوكي. مش ممتازة قد ما هي تليق بالستايل اللي أنا أبغاه، عشان ما يعني نقول والله الثانيين مش كويسين. أنا أبحث عن ستايل دار لا الحكمة. أكيد. حلو. فهو اختيار شخصي. بالتالي اللي متخرج من دار الحكمة كجرافيك ديزاينر عنده 50% نسبة يتوظف عندي. بعدها أطالع في شخصية الشخص، ودائما أقول هذا الكلام لفريق العمل عندي: إذا الشخص يكون أرهب ديزاينر في العالم، شخصيته لا تتناسب معنا، مع السلامة، ما نفتح له الباب. مع انه الديزاينرز يعني مش مهم شخصيتهم، لانه ما حيقابلون عملاء، ولا هي فارقه معك كيف؟ تفرق معاي عشان التيم داخل المكتب. الترابط الأسري بين فريق العمل مهم جدا. لو جاء المصمم يعتقد أنه هو جريندايزر ويتعامل مع فريق العمل بشكل جاف ومش جميل، ما يمشي الحال. غير أنه يا طويل العمر، أنا من الأشخاص اللي أنت اشتغلت في ليبرنت وتعرف العالم الادفرتايزنج أو الماركتينج يؤمن أن المصمم أو الديزاينر ما يقدر يحكي مع العميل. أنا عندي لا، أنا عندي أيضا الديزاينر تدربنا جميعا اني انا كشخص في الاداره افهم في اتكلم بلسان المصممه، والمصممه ممكن تحكي بلساني كاداريه، عشان يطلع الشخص من عندي فعلا جريندايزر. انا اقدر احكي في شتى المجالات، وجميع فريق معناها العمل ما يفهم في عندك كل شيء شيء. باك اوفيس وفرونت اوفيس، كله أي. فرونت. كله يسوي كله. طيب خلينا يعني نمشي محاذاة لهذا الحديث، اللي هو الجانب الاستثماري في فيصل. انت رائد اعمال ولك تجاربك، لك تجارب ناجحه ولك تجارب فاشله. قريت انك سويت شيء كونسبت ستور، وانت تجيب بضاعه من مختلف بلدان العالم وتبدا تعرفها على كلتشر مختلف وتبيعها. take me through this يعني بشكل اكبر. انا ازيدك من الشعر البيت. عندي تجربتين في كونسبت ستور بصراحه ما هي ناجحه. ما هي ناجحه من ناحيه بزنس، ولكن ناجحه من ناحيه اني تعلمت منها الكثير وفتحت لي ابواب جديده جدا. الفكره اني انا اشتري بضاعه من حول العالم زي البضاعه اللي وراي هذه على الجدار، وابيعها في السعوديه. فكنت اجيب اغراض من المغرب، من تونس، من المكسيك، من جنوب اسيا. فكنت اجيب اغراض مختلفه لاني اسافر كثير صراحه. فبدل ما اسافر بس ارجع بهدايا لكل الناس، ما اجيب هديه لاحد، اجيب اغراض وابيع. تبغى تشتري؟ اهلا وسهلا. المره الاولى ما نجحت صراحه، لانه ما اعطيت المكان انتباه كافي بصراحه. كنت مشغول مع تاسيس مود. بعد فتره قفلت وقعدت انتظر تقريبا سنه وشويه، ورجعت الدوده تلعب فيني: يا فيصل تحب انت التجاره، عندك قرشين. مره اخرى فتحت محل برضه كونسبت ستور، ولكن المره هذه غيرنا الفكره شويه. بدل ما انا اشتري اغراض من برا، راح افتح باب للناس انها تستاجر عندي مساحه معينه وتعرض ايوه، اغراض. غير الشوبر يختلف الان. بالضبط. فما تعتبر تجربه فشلت قد ما هي تجربه لم تنجح بالمستوى اللي انا اطمح له، فقفلت المحل قبل ما يبدا يخسر. مجهودك لازم تستغله في شيء معين. اذا أيوة. ما قاعد يجيب اي أيوة. هم في زاويه معينه، اهرب على طول. بالضبط، اهرب في الوقت المناسب. طب عندك خطه يعني انك تمشي مود على ستايل معين للابد، ولا ايش النكست موف اللي راح تاخذها؟ والله احنا اخذنا موف كبير الحمد لله، فتحنا في الرياض قبل 6 شهور. فخطوه جيده جدا. هل انا مود راح يقعد للابد زي كذا؟ مستحيل. مود متغير متقلب حسب الاوضاع، لان احنا في مجال الديجيتال ميديا ومجال صناعه المحتوى. فنمشي مع الموضه. يوتيوب ولا سناب شات ولا انستغرام ولا فيديوهات ولا تصوير، احنا ماشيين حسب الموجه فين تاخذنا.
طيب خلينا عشان الوقت لا يداهمنا، ما شاء الله الحديث معك ممتع جدا وراحت الساعة. ابغى ادخل على الكيو ان اي بشكل سريع، بعدها باخذ اسئلة سريعة بعطيك اياها. كيف بدأت فكرة مشروعك؟ هذا سؤال من الاخت رهف. كيف بدأت فكرة مشروعك وما هي المشاكل اللي واجهتك ان وجدت؟ زي ما قلنا، فكرة مشروعي أنا دارس تسويق، ورأيت أنه في ثغرة في السوق، لا توجد شركات سعودية محلية تقدم م- خدمات أو حلول منطقية بأسعار منطقية م. للتجار السعوديين. فحبيت أني أعبي هذا اوكي، الفراغ. لا تسرن ناخذ اسئلة اكثر. ليش وقفت حملات خيرية او اجتماعية؟ او اساسا هل والله انت وقفت؟ ما وقفت انا اشوف. والله وقفت 90%، يعني لوز من وقتي للأسف غير 5% في بعض الحملات اللي أدعمها كمشهور فقط، ولكن ما أبادل بيها بصراحة. الدنيا أشغلتني والله للأسف، ودي أرجع لها، وأتمنى إذا وصلت مرحلة معينة من الاستقرار المادي راح أرجع الله يعطيك ان للحملات. شاء الله الوقت، لان امثالك يعني ودنا يستمر ما يوقف. الله يسعدك. As يعطيكم being a العافية. social media influencer a sustainable career؟ أتوقع 90% من المشاهير لازم يجدوا دخل مختلف غير الشهرة، لأن يوم من الأيام كرتهم راح ينحرق بطريقة أو أخرى. وقليل منهم يستمر، يعني في أمثلة زي ناصر القصبي صار له 20 سنة في طاش مطاش، برافو عليك، ودخل من برنامج لبرنامج، ولكن 90% آخرين اختفوا. صح. another question. اذا انا صاحب ستارت اب وحاب اكثر متابعيني، ما هي احسن طريقة اسوي فيها ماركتينج كامبين؟ طبعا ما يعني سؤال مرة طويل أنا وتجاوب، لكن اعطينا اللي تقدر عليه سؤال انت. صعب. بشكل سريع، لا تحرص على زيادة المتابعين، لأنه زمان ما كان في سوشيال ميديا وكان في مطاعم ومحلات ناجحة جدا، ولكن تبغى متابعين لا تجري وراء المشاهير. حاول تحكي مع المايكرو انفلونسر اللي هم المشاهير الصغار اللي عندهم 10 5000 متابع، م- أو اعمل بروموشن على م. انستغرام وسناب شات. حلو. بعد انتهاء أزمة كورونا إن شاء الله، هل تتوقع مجالات جديدة في التجارة؟ اللي عنده إجابة لهذا السؤال سوف يصبح شخص ثري جدا. ما أعرف والله. نايس. ما هو توقعك ما هو توقعك لمستقبل التسويق عن طريق مشاهير التواصل الاجتماعي؟ سوف يستمر، ما أتوقع راح يختفي هذا الشيء، ولكن راح يتغيروا المشاهير بس بكل بساطة. طيب خلينا نروح لسؤال آخر أخير. What's the key to retaining your clients؟ عشان نترجمها اللي ما أبني يعرف علاقات. إنجليزي، أوكي. كيف نحافظ على العميل كيف فترة أحافظ على أطول؟ عملائي؟ مم. أخلق علاقة شخصية مع تفضل. هذا العميل، عشان يشعر إنه بيننا شيء حقيقي. يعني زي نشوف في الأفلام الأمريكان في عيد ميلاد صاحب الشركة يرسل له مثلا بوكيه ورد أو شيء من هذا القبيل. فأنا أحضر مم. أفراح أعياد عملائي، أبارك لهم بافتتاح فرع جديد. أحاول إني أكون يعني حتى لو جزء من هذا الاهتمام يكون اهتمام وهمي بكل شفافية، ولكن أحاول أوريه ترى أنا بفكر فيك، حتى لو أنا كبرت وعندي عملاء كثيرين لسه أفكر فيك كأحد عملائي المهمين. علاقتنا مو فلوس بس، علاقتنا أبعد من كذا، إحنا طبعا شركاء. طبعا. صحيح. نروح لسبيد راوند سريع، ما نطول في يلا الإجابة عشان يلا لا يمسكنا الوقت. هذه والله أبغى مويه. أسألك. أيوه العافية. أوصف نفسك بثلاث كلمات بسرعة. أب حنون، زوج سعيد، تاجر طموح. الله يسعدك. أكثر صعوبة وجدتها لما بديت مشروعك؟ الصبر، كان صعب إني أنتظر لين ما أنجح. أهم فائدة ترجع للشخص من تأسيس المشاريع؟ شعور جميل جدا لما يكون عندك عميل مبسوط سعيد. آخر أغنية حملتها؟ ما حملت شيء قريب، لكن آخر أغنية سمعتها بصراحة بين العصر والمغرب. مرة تلمت خيالة. هوايتك المفضلة؟ السفر فور شور. لو تقدر تسافر أي مكان بالعالم إيش بيكون؟ بورا بورا. الله، هذه من البلان إن شاء الله بإذن بس الله. بعيدة يا أخي، لو كنت مرة بعيدة. بجزيرة لوحدك إيش أكثر؟ أعرف. البورا بورا والأهرامات اللي في بيرو. هي بعيدة يا أخي، هذه المشكلة. معليش بس تستاهل ولا؟ إذا نقدر نطلع بزنس كلاس نروح، ما عندي مشكلة أي مكان. الله يرزقنا بس. آمين لو أجمعين. كنت بجزيرة لوحدك إيش ودك تاخذ معك؟ أو وش أكثر شيئين تخليهم معك؟ جزيرة لحالك ما في إلا هالشيئين معك.
بكل تأكيد ما حاخذ جوالي، هذا أكثر شيء أكرهه اوكي. في حياتي. اوكي. أكيد معي زوجتي شريكة حياتي. مم. آم، ما أدري صراحة، ما توقعت هالشيء. إذا أنا في جزيرة فيها أكل وفيها بحر وفيها روقان، خلاص أنا وزوجتي يكفي. ابل تي في شيء. لا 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 يا أبوي، هذا طيب، جواب تكتيكي. اكبر مخاوفك؟ أكبر مخاوفي إني ما أقدر أقدم لعائلتي الصغيرة الاستقرار في هذه الدنيا، أو الليفل اللي أبغى أعيشهم فيه. شاركنا 3 أشياء مهمة في قائمتك اللي ودك تحققها. ودي على عمر 40، بعد تقريبا 6 سنوات، أكون شريك أو مؤسس ل5 شركات. هذا شيء مرة مهم بالنسبة لي. ودي على عمر 40 أتقاعد وما أشتغل لا وظيفة ولا حتى أكون بدير أحد شركاتي. الشيء الثالث، ودي أشتري عدة بيوت أو شقق في مدن أو دول مختلفة، عشان أنا وعائلتي المتواضعة نعيش أو نتجول بين الأماكن الجميلة هذه. بس يا فيصل، يعني احنا نقول على عمر ال40، يعني بس 10 سنوات قدام تبغى تشتغل؟ لا مو 10، 6 سنوات. أنا الآن عمري تقريبا 34، 6 سنوات شغل وخلاص أوقف بعدها. بس لا يا اخي، لسه يا اخي هذا احسك تقدر تعطي اكثر. يعني هذا الحلم، هذا الحلم. هذا الحلم. يعني إذا صار عمري 40، أبغى أكون مع عيالي، أبغى أكون مع زوجتي، أبغى أكون أب، يعني فول تايم داد بصراحة. افضل اقتباس؟ هابي وايف هابي لايف، الزوجة السعيدة الله. الحياة السعيدة. افضل فيلم؟ أي فيلم لدنزل واشنطن. مم. مؤثر ولا رجل اعمال؟ لا، رجل أعمال طبعا. طيب، اول شيء يتبادر لذهنك لما اقول الكلمات التالية؟ جدة. بحر. الله. بوسطن. أحد نقاط تحول مهمة في حياتي. مود ايجنسي. فريق عمل يعتبر عائلتي الثانية. سوشيال ميديا. أشعر بكتمة صراحة. العائلة. كل شيء في الحياة. جيبوتي. نقطة تحول فيصل من إنسان يهتم بالكماليات إلى إنسان يهتم بالأساسيات. الله يسعدك يا فيصل، شكرا لك شكرا. على حوارك اللطيف، استمتعت جدا معك، نفتخر فيك وفي أمثالك. شكرا جزيلا لك. الله سحور يعطيك العافية. شهي، وإن شاء الله شكرا يرزقنا القيام بعد شوي. أجمعين إن شاء الله حبيبي. شكرا جزيلا، شكرا الله للإكسبو، شكرا يسعدك. للدعوة الحلوة هذه. الله يعطيك العافية. شكرا جزيلا. مع السلامة.